اسمع ليا مزيان. شفتي الا من بعد هذا الفيديو الا مازال قلتي هذه ما قدرتش عليها وهذه صعيبة عليا وهذا الشيء ما كنزعمش عليه وهذا الشيء ماشي ديالي، عرف راسك راه غير ما بغيتيش ماشي ما قدرتيش. شوف وخلي لي تعليقك اشنو الحاجة اللي جاتك صعيبة اولا déjà جاتك صعيبة وقدرتي ولا غتقدر ان شاء الله تغلب عليها. عرفتي مخك قداش؟ مخك راه داير بحال شي iPhone Pro Max كبير قد هذاك البرج ديال دبي، قد هكاك، بهذيك la puissance، بهذيك السرعه، بهذيك la performance، بهذوك كمية التطبيقات اللي يقدر يهزها بلا ما يقول لك espace insuffisant، هذيك القدرة ديال التحمل وهذيك القدرة ديال الخدمة بلا ما يقول لك دير ليا économie de batterie. هكاك داير مخك، فهمتيها؟ وانت دابا هاد التخربيقه كتقول لي لا بزاف عليا وما قدرتش عليها. وصاحبي وبنادم واخترع طيارة، وطياره كتمشي فوق السحاب وهزه الف البشر وكنق طاير في السماء وطالع في ناقص 50 درجه، وبنادم متاكي ومفطح سير كيضرب البينو، وانت كتقول لي هادشي ما قدرتش عليه. لا، انت plutôt ماشي ما قدرتيش عليه، انت ما بغيتيش، انت داير mode en veille بالدارجة، مهبط ال rideau، ما باغيش. ايوا انا كنقول لك ما حدك كتقول ديك الكلمة وما حدك كتامن بها وما حدك كتصدقها وما حدها كدور لك في هذا الراس، غتبقى ديما بحال هكاك، ديما ما قادرش ديرو، وغتصدق نيت ما غتقدرش ديرها، وغتبقى باباك ديما عايش فقير ومنحوس ومتعوس وما عندكش، وتزيد ضرب واحد البينغو باش تخدر هذا المخ ويبقى دائما شاعل لك يلاه واحد ال pile صغير باش كتقدر تشوف وتاكل وتنعس ودير النفس.